بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة إلكتروجيك، قناة تعليمية إلكترونيك يقدمه إليكم المهندس مازن فهمي. النهاردة أنا معايا جهاز MP3. الجهاز صاحبه كان بيشتكي من إنه لا يعمل، يعني قاطع باور خالص. طبعا أنا ما روحت طبعا شحنته، لقيته بيشحن وبيفتح باور عادي. ان هو قال انه بيقطع باور، لكن هو مش قاطع باور، شغال. ولكن هو الجهاز فقط لا يعمل الا ب فلاشة وكارت ميموري. يعني اجي احط فلاشة واجي استخدم الازرار، يعني مفيش صوت، واضح ان هو قاطع صوت مش قاطع باور. فممكن يكون عنده الكيبل اللي بيشحن بيه تالف، او الشاحن نفسه تالف. ولكن اتضح انه الجهاز قاطع صوت. هتبقوا لحظات معايا لحد ما افتح الجهاز ونشوف الجهاز قاطع منين. ابقوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا لكم تاني بعد ما فتحت الجهاز. لقيت الامر بسيط جدا جدا. اول حاجة لقيت ان السماعة اساسا مفيهاش مسامير، فانا بسرعة كده رحت جايب بالمفك، حطيت على طول واحد هنا واحد هنا، تمام، واحد هنا واحد هنا، تمام، بحيث ان ان السماعه ما تقعش. السماعه لما اتهزت قطعت السلكه الحمراء دي، تمام، واصبح الصوت قاطع. بس طبعا حاجة طبعا مكان لتثبيت البطارية. The Bluetooth device is ready to pair. اما اجي احط فلاشة للتست كده. Music play mode. The radio mode. الرئيس السيسي يعرب عن التطلع لتوسيع التعاون مع شركة بريتش بتروليوم ليشمل مجال الطاقة النظيفة والمتجددة. الرئيس السيسي Music play mode. The radio mode. رئيس الوزراء الدكتور Music play mode. The radio mode. طبعا انا رجعت طبعا تاني، يعني الفلاشة كانت فيها افلام، فقلت طب اجرب الميني كارت. حاطط فيها كلها قرآن طبعا. Music play mode. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف. بسم الله الرحمن الرحيم. كده يبقى الجهاز اشتغل حميم. على عطل بسيط جدا، وهو السماعة ما كانتش مربوطة، فشدت السلك الأحمر بتاع السماعة بتاع الصوت. بس لو كان قطع السلك الأحمر بتاع الباور كانت قطع الباور خالص. هقفل الجهاز وارجع لكم تاني. رجعنا لكم تاني بعد ما قفلت الجهاز اهو. طبعا بقى بيشحن وكله تمام. يفتح باور، تمام. Music play mode. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب اشتغل زي الفل اهو، الحمد لله رب العالمين. أنزلناه في ليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تنسوش لايك وشير سبسكرايب. كان معاكم مهندس مازن فهمي من قناة إلكتروجيك، قناة تعليمية إلكترونيك. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صدق الله العظيم.